السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهارده هنعمل مع بعض كيكة شوكولاتة متزينة كده تزيين خفيف وبسيط بصوص شوكولاتة بسيط وخفيف اقتصادي جدا. لما تيجوا تاكلوا كده القطعة من دي هتحسوا ان انتوا بتاكلوا حاجة متعوبة عليها ومكلفة، يعني مثلا بتاكلوا جاتوه او قطعة كده من تورتة، لكن في الحقيقة هي موجودة او مكوناتها موجودة في كل بيت عندنا، بسيطة وسهلة واقتصادية ومش هتاخد معانا خالص وقت في تحضيرها. تابعوا معايا الفيديو للاخر. لو انتوا لسه اول مره تشوفوني، انا اسمي فريده. اعملوا لايك واشتراك ويلا بينا على طول على الفيديو. اول حاجه كده في بوله بنزل عندي ب3 بيضات وبيكونوا بدرجه حراره الغرفه، يعني بخرجهم قبل الاستعمال بنص ساعه او بساعه كده من التلاجة. وعليهم بنزل بكوبايه من السكر اللي هو حبيبات العادي خالص. وعليهم هنزل بالزيت، نص كوبايه من الزيت. عاوزه اقول لكم كل الكوبايات اللي انا استعملتها هي الكوبايات المعياريه. لو هتستعملوا الكوبايات العاديه بتاعه الشاي حاولوا تكونوا كوبايه واحده بنفس الحجم تعملوا بيها كل المعيار. خلاص، وهنا بقى عندي كوباية الا ربع من الحليب. اخفق هنا كل المكونات دي كده مع بعضها لحد ما كل حاجة تمتزج مع التانية. البيض يدوب كويس، السكر يدوب كويس، والخليط كله يكون قوام واحد كده، ما يبقاش جزء فيه زيت والجزء التاني سايل. افضلوا اخفقوا كده لحد ما قوام الخليط يكون واحد، وكمان لونه تحس ان هو فتح معاكم شويه. ما حطيتش بقى فانيليا لان هي كيكه شوكولاته، بس حطيت ربع معلقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان اللي هي زي النسكافيه الاسبريسو، اي نوع عندكم انتوا تحبوه. وهنقلبها، هتحسوا شويه في الاول ان الحبيبات بتاعته ما دابتش، بس شويه وهتدوب معانا على طول. ولو ما دابتش معاكم هي كده كده لسه هتدخل الفرن فهتدوب، فمفيش فيها اي مشكله. ومعايا هنا طبق فيه كوبايه ونص من الدقيق الفاخر او الدقيق متعدد الاستعمال، هنزل عليهم ب3 معالق كبيره من الكاكاو الخام الغير محلى. مهم ان الكاكاو امشيه برضو على منخل، لان الكاكاو اكتر من الدقيق بيكون فيه حبيبات كده ما بتدوبش معايا بسهوله جدا. لو ما دابتش الحبيبات دي والخليط لسه جاف، استحاله ان هي تدوب معايا وهي جوه الفرن. تمام كده. وهنزل عليهم بقى بباكت من بيكنج باودر، الباكت ده كان 16 جرام، يعني معلقة كبيرة. هقلب المواد الجافة دي كويس مع بعضها لحد ما اتأكد ان هو كل حاجة بقت لونها زي لون الكافيه كده. الدقيق والكاكاو دابوا كويس وبقى لونهم كافيه. وعلى طول بقى بنزل بالمكونات الجافة على الخليط السائل اللي احنا حضرناه سوا، وهنقلب على طول. قلبه بقى لحد لما المكونات او الدقيق يدوب معايا في الخليط السائل وما يكونش ليه اي اثر خالص. وبمجرد ما ده يحصل احنا هنوقف خفق على طول. مش عايزين نقعد نخفق عمال على بطال عشان ده بيفرق معانا جدا في هشاشة الكيك بتاعنا. المهم ان انتوا تقلبوه حلو عشان ما يبقاش فيه كتل دقيق ما اتقلبتش كويس. المفروض ان ده القوام بتاعه كده خلاص، قوامه لا هو تقيل ولا هو خفيف، يعني مظبوط. وبجيب الصاج بتاعي مقاسه 30 في تقريبا 35 34 حاجة زي كده. خلاص وباخده كده دهنة خفيفة خالص من الزيت. انا بدهن الاطراف وبدهن القاع بتاع الصاج بتاعي. حابين تعملوه في صينية مستطيلة او صينية مدورة عندكم مفيش مشكلة. عاوزين تكون هي كيكة بس هتبقى كيكة رائعة جدا ومذهلة جدا، بس هتخلوها في صينية اصغر شوية عشان تكون مرتفعة شوية. وبعد كده باخدها بقى خبطتين كده على سطح الرخام عشان لو فيها اي فقاعات هواء تطلع لفوق، وما يكونش الكيكة بتاعتنا مفرغة كده ولا فيها اللي هو الخرام دي. ادوها خبطتين كده محترمتين تطلع كل الهواء. اما بالنسبه للتسويه بتاعتها فانا بسويها في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 180، مش اعلى من كده. انا بفتح الفرن مده 10 دقايق بس يا جماعه. اول ما باجي اصب الكيك او قبلها، يعني قبل ما بصب خليط الكيك في الصينيه بتاعتي بكون في الوقت ده مشغله الكيك. انا مش عايزه مسخنه قصدي الفرن، مش عاوزه الفرن يكون ساخن قوي، عشان لو حطيت الكيكه في الفرن
وهو ساخن قوي هترتفع بسرعة والكيكة مش هتستوى، فلما تخرج من الفرن يعني الارتفاع ده هيبلط على طول معاه. تمام، فده سر من اسرار ان الكيكة بتاعتنا تفضل مرتفعة وهشة زي ما كانت في الفرن بعد ما تطلع من الفرن. بديها برضو كده بالخلة خطوط بسويها، وبرضو لو في اي فقاعات هواء ما خرجتش من الخبطة هي بتظبطها معايا. الوقت ده بقى تعالوا بينا نعمل صوص شوكولاتة اقتصادي. في بولة هنزل عندي بكوباية من السكر العادي اللي هو الحبيبات، وعليهم هنزل بكوباية من الحليب العادي. هو تحسوا ان هو فيه كتل شوية، بس اللي كان على الوش ده اللي هو القشطة بتاعت اللبن اللي هو الدسم او القشطه دي مش مهمه على فكره قوي في اللبن. هو كان عندي اللبن ما شاء الله نزل الوش بتاعه كله وانا بصب الكوبايه، فمفيش مشكله. وبعد كده نزلت عندي بنص كوبايه من الزيت. هخفق كل المكونات دي مع بعضها، بس قبل ما اخفقها طبعا نسيت اهم مكون اللي هو الكاكاو الخام الغير محلى. انا هنزل عندي على طول بمعلقتين كبار من الكاكاو الخام الغير محلى يا جماعه. وانا بصراحه ما نخلتهمش لان انا كده كده هضربهم بالهاند بلندر، فالكتل اللي فيهم او الحبيبات اللي فيها هتفك معايا. اعملوها بقى في الخلاط، اعملوها بالهاند بلندر، اعملوها بالمضرب اليدوي. انا بصراحه عملتها بالهاند بلندر، حسيت انه هيبقى خفيف كده وسهل معايا حتى في الغسيل. فكوا بقى لحد ما القوام يكون تقيل معاكم وتحسوا ان صوت الخلاط او الهاند بلندر بتاعكم صوته اتغير، وتحسوا ان صوته هدى كده شويه. تمام، المهم ان انتوا ما تبطلوش خفق على سرعه عاليه لحد لما القوام يتقل معاكم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين كده القوام بدأ يتقل معاه. مش هتحتاجوا على فكره ان انتوا تزودوا زيت او حاجه، ولو حسيتوا ان هو لسه خفيف شويه فممكن تزودوا سرسوب كده من الزيت. شايفين يا جماعه القوام عامل ازاي؟ رهيب بجد. عاوزه اقول لكم كمان عشان طعم صوص الشوكولاته يكون معاكم حلو لازم السكر بتاعكم يكون نوعه حلو، الكاكاو كمان يكون نوعه حلو. الكاكاو اللي انا استعملته اللي هو الكاكاو البرازيلي، الكيلو فيه غالي شويه عن الكاكاو، قصدي الاسباني غالي شويه عن الكاكاو البرازيلي. تمام، فاللي انا استعملته اللي هو الاسباني يا جماعه. وكمان الزيت بتاعكم لو نوعه حلو وملوش ريحه، فالصوص بتاعكم هيبقى طعمه حلو قوي يا جماعه. شايفين بقى قوامه هنا عامل ازاي؟ شايفين تقيل وبجد طعمه كان رهيب. عاوزه اقول لكم ان انا معتمده الصوص ده تقريبا في كل حاجه بعملها، سواء تورت، جاتوهات، تزيين كيك، يعني كل حاجه انا بستغناش بصراحه عنه خالص يا جماعه. شايفين بقى اللمعه اللي فيه؟ بجد تجنن. وطبق بقى صغير كده، بصراحه عمل لي كميه كبيره قوي، يعني عمل لي طبقين من نفس الحجم ده. شايفين الصوص عامل ازاي؟ هنا بقى صوص الشوكولاته ده كده ايه خلصان، هحطه على طول في التلاجة لحد لما الكيكه بتاعتي تخلص وتبرد وكل حاجه، وهو كمان في التلاجة هيتماسك شويه. الكيكه بتاعتي خلاص خرجت من الفرن، بس للاسف لما حطيتها في الفرن ما كانتش مظبوطه، فتحسوا ان خليط الكيك كله يعني زايد من حته وحته تانية لا. عالج الموقف ده بان القطعه الزياده اللي فوق دي احنا هنشيلها وهنحطها في المكان من اللي هو اللي الاقل ارتفاعا شويه. ولما تيجوا تحطوا الكيك اتاكدوا ان انتوا حاطين الصينيه مظبوطه، ما تكونش على حاجه مثلا عاليه وبقيه الصينيه يعني تكون نازله شويه. خلاص اظبطوها كده يا جماعه. خلاص كانت اتظبطت معايا، وجبت هنا كوبايه من الحليب وسقيت بيها الكيك بتاعنا. شايفين الكيك هش لدرجه ان اول ما نزلت الحليب اتشرب على طول، وده معناه ان الكيك بتاعنا رائع جدا يا جماعه. شايفين انا بظبط بس بحط ايدي عليها عشان كلها يبقى ارتفاعها ارتفاع واحد. وعلى طول بعد ما الكيكه اتاكدت ان هي بردت تماما هنزل عندي بالصوص بتاع الشوكولاته. شايفين تقيل ازاي وتماسك اكتر وهو في التلاجة ازاي؟ افرد بقى الصوص كده على الكيك بتاعي كله. يعني طبعا انا ما نزلتش كل الكميه، انا نزلت بالظبط نص كميه الصوص. يعني المقادير اللي انا قلت لكم عليها دي يا جماعه ممكن تعملوا نصها وهتكفي لنفس مقادير الكيكه. خلاص انا عملت الكميه دي عشان كنت عاوزه اعمل منها حاجه تانية. خلاص كده يا حلوين. عاوزين تحطوا لو انتوا من محبين الصوص قوي وعايزين تحطوا الكميه كلها مفيش مشكله. افردها بقى بشكل مظبوط ويكون كلها عليها صوص،
مش عاوزة تكون حتة مليانة صوص كتير وحتة تكون ممسوحة كده بالصوص، لا انا عاوزة كله يكون صوص مظبوط. وبقى في اي صوص كده زيادة نزل على الجوانب بتاعة الصاج بتاعي فبمسحها كده بس عشان يكون شكلها كويس. عندي هنا بقى كريم شانتيه كده شوية متبقيين من مرة كنت بعمل فيها برضو كيك، فجبت وهعمل كده الخطوط زي ما انتم شايفين كده. لو مش عندكم كريمة الشانتيه جاهزة تقدروا تجيبوا نص كوباية من كريمة الشانتيه او ربع كوباية. على فكرة احنا محتاجين حاجة بسيطة خالص ان احنا نعمل الخطوط، يعني الكمية اللي كانت في ايدي دي كانت كبيرة جدا على الخطوط، لكن انا بقول لكم ان هي كانت اصلا عندي في الفريزر. تمام كده يا حلوين. طبعا لو عندكم كريمة شانتيه في الفريزر فلما هتخرجوها تخفقوها تاني عشان تدي معاكم القوام اللي هو الكريمي. تمام. طيب لو مش عندكم الكريمة جاهزة تقدروا ان انتوا تجيبوا ربع كوباية من بودرة الكريم شانتيه او نص كوباية، وتزودوا معلقة كده سنة سنة، يعني معلقة مية مثلجة افضل حاجة، وعلى فكرة احسن من الحليب. تمام. الحليب بيخليها تفصل شوية يا جماعة. وهدي خطوط كده، ما تقلقوش لو يعني رعشته كده، انا ايدي كانت بترعش بصراحه. وما تقلقوش لو الخط ما جاش مظبوط وفي تعرجات كده زي ما انتم شايفين، احنا كده كده لسه هنعمل خطوط اللي هي رايح جاي، فكل ده هيتدارى وهيبقى شكله حلو قوي، ما تقلقوش. اول ما اخلص بقى الخطوط دي كده رايح جاي بحطها على طول في التلاجة تتماسك شويه والكيكه تاخد من طعم الصوص وتظبط. طبعا انا ما بستناش يا جماعه بصراحه نص ساعه بالظبط وخرجتها. تمام. لكن طعمها تاني يوم كان طعمها رائع جدا وفي حتة تانية خالص. قطعتها بقى 3 صفوف كده، صفين اخدتهم نفس كده حجم الجاتو، وعلى فكرة كان حجمهم اكبر كمان من الجاتو اللي بنشتريه من بره. تمام. يعني المقادير اللي انا قلت لكم عليها دي هتعمل لكم صينيه مقاس 30 في 35 محترمه جدا يا جماعه، هتكفي كل عيله وعيله العيله بجد. الصف التالت ده انا سبته زي ما انا قلت لكم كده، هعمله بالكاسه وهنقطعه، هيبقى شكله لذيذ وحلو خالص. شايفين القطعه كده بعد ما شلتها عامله ازاي؟ على فكرة الكيك ارتفاعه حلو جدا، ما هواش قليل ولا كتير، ارتفاعه كده مظبوط. اقل من قطعة الجاتو اللي بنشتريها من بره بطبقة واحدة خفيفة. شايفين؟ رهيبة بجد يا جماعة، تشوفوها كده او تقدموها للضيوف هيقولوا ان هي دي حاجة معمولة متعوب عليها جدا ومكلفة، لكن في الحقيقة مكوناتها كلها اقتصادية زي ما انا قلت لكم بالظبط في اول الفيديو. جبت هنا الكاسة وهبدأ ان انا انزل بيها لحد ما المس ارضية الصينية بتاعتي، وعلى طول بقوم شايلة الكاسة. وممكن تعملوا كاسة صغيرة اللي هي العادية بتاعة العصير، الكاسة دي بتاعة الفواكه اللي هو طقم الخشاف عموما، فالكاسة بتاعتها عريضة شوية، الدوران بتاعها عريض شوية. تمام. فاخدت كده جزء عشان اعرف ان انا اشيلها. طبعا القطع الصغيرة دي بتتاكل، مفيش اي حاجة هتترمى خالص، طعمها في منتهى اللذاذة والجمال. فين شكل الكيكة؟ شايفين طبقة الكيك من تحت والصوص تقيل ما شاء الله من فوق، بجد رهيبة. الكيكة طبعا مسقية، طعمها حلو قوي وطرية. تعالوا كده نقطعها مع بعض. كيكة مع انها بسيطة جدا لكنها لذيذة في منتهى الجمال واللذاذة. الفيديو بتاعنا خلص، اتمنى من كل قلبي ان انتوا تجربوا الوصفه دي، وكمان تكتبوا لي في التعليقات ايه هي الوصفات اللي انتوا حابين ان احنا نعملها مع بعض. ولو وصلتوا لحد هنا ولسه ما اشتركتوش ضروري لازم تشتركوا عشان يوصلكوا كل جديد. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. باي باي.